نفع الله بعلمكم. وهذا سائل يقول: هل يجوز تسمية الابن بديان؟ وهل هو من الأسماء التي لا يسمى بها غير الله كالرحمن؟ بارك الله فيكم. الجواب لا داعي لتسمية الابن بهذا الاسم. لا إله إلا الله. الديان جاء فيه حديث عن جابر عن رجل سمع النبي عليه الصلاة والسلام، الحديث طويل فيه أن الله يقول يوم القيامة: أنا الملك أنا الديان، أنا الملك أنا الديان. والحديث صححه بعضهم، وقد جاءت آثار عن أبي الدرداء وغيره لا تخلو من مقال في أن الله عز وجل هو الديان. ومعنى ديان أي المجازي، أي المجازي للعباد. وربنا جل شأنه هو القائل: مالك يوم الدين. والدين هنا هو الجزاء، الدين هنا هو الجزاء، يجازي الناس حسب أعمالهم. فكما سمعت يجوز أن يسمى ربنا بالديان، والله المستعان.